قال له سير لاستون فيلا، راه باينة ما غتوافقش. واش شايفه فيديو ديالك تا دايرة واحد جابد بازاكلو مرقو معاك، راه باينة ما غتوافقش. واش كاين شي، راه ما كاينش اصاحبي شي حاجة، راه تكون كاع ما امك وكتعطيها 100 مليار في الشهر وماشي امك، ما مربيك وما تبغيش هادشي اللي درتي. مشكل حاجة مسكينه ما عندها لا يد في هادشي كامل، عيات ما تنصحني، عيات ما تدابز معايا، عيات ما تضرب فيا، عيات ما دير بزاف. اذا انت بغيتي تكون هكاك ولا القدر، راه والله ما رباتك. انا راه ولدي دين امي يبان ليا ولا زامل، ندي الزامل بول العسكر، قول لهم ربيو لي هاد الكلبة السلقوطه هذا، منعوا عليه وحضيوه، حضيوه يضرب دين امو يفيق، هما يفيقوا مع 6 الصباح، هو دين امو 3 الصباح يفيق يتوقد. لا شو بدا يزمل، لا شتو راجل راه غنزيد نكمل معاه، ماشي نولدو انا نحط عليه كافيار وباقلي وسير للسبيطار وضرب في السقف وندخل نشوف مرتي وروينه ومربي، في الاخر يطلع لي زامل. لا حاجة باش ما نوصلش لهادشي. mais انا خرجوا لي الصحاب، خرجت على راسي صافي، ما حصل حصل، ما قدرتش نغير. خرجتي على راسك انشيلوتي، انت خاصك تمشي تقود، انت خاصك تغبر بحال ود كويحه، ود كويحه العقش بيه، بعد من داكشي ديال الفيديوهات اللي كان كيدير بحال راوت سهيل، وراه ولا هو داك الدري ود سلا، وقال لي كنت كنلعب كره، حيت كويحه حتى هو كان كيلعب كره، بدل visage و جا بحال الفرده. قادر ما نقدرش نغير بزاف الحاجات. انت كون دابا كون مشى دابا حسن، كون مشى دابا ضربات الزيرو، راه هاد الزوامل راه ما كيتوبوش هاد الزوامل هادو، اخذوها من عندي، هادي راه كاتب انا اصلا في واحد الكتاب ديالي، كاتب الزوامل ما كيتوبوش. انا عارف ما يبغوش يطبعوا ليا، نطبعوا راسي 100 طبعه. الزوامل ما كيتوبوش. يلاه زيد وريني حتى شي زامل تاب. هذاك الجزائري قداو حيدوا ليه وداروا ليه ومشى للعمرة لا رجع زمل. زيد وريني شي زامل تاب، نوريك دابا جابوني عزو شعرو كرم وخارج لي الخنونه. دابا عطاوني شي تصويره ديال شي زامل تاب، ما كاينش. هاد الزوامل هادو راه ما هذا راه خاص تسلموا السلطات السعودية للسلطات المغربية وحنا نتكلفوا به، ماشي حنا السلطات المغربية تتكلف فيه، حيت هذا وصمة عار، مشى جاب لينا العار. حنا خالتي متضامنين معاك، خرجي من الحالة المدنية باش السعودية مخطوا معاه، وحنا مغاربة وهذا مشى للسعودية. شنو واحد ماشي يدير الفوق صبعوها، واحد ماشي شنو كتلمحوا لينا حنا زعما؟ دابا لا شاف شي خليجي هذاك دار صبعوها اش غيقول؟ مرة اخرى غيقول لك المغاربة راه كيلمحوا لينا بانهم باغيين شنو؟ فين؟ راه هذه بلد عظيمة، هذه راه المغرب، هذه راه مملكة المغرب، هذا راه شعب عظيم كاين هنا. حيد الموضوع هذا.